السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخواني الكرام وأخواتي الكريمات، أهلا وسهلا بكم في قناة فؤاد الشمالي على اليوتيوب، وكذلك في صفحتي على الفيسبوك. الكثير من الناس قد سمع في الآونة الأخيرة عن بيت مهجور في منطقة آيت ملول بالمغرب الحبيب. هذا البيت يقال أنه تصدر منه أصوات غريبة منسوبة للجن أحيانا ولحيوانات غريبة أحيانا أخرى، والناس يسألون: هل فعلا تلك الأصوات هي أصوات الجن؟ هل الشياطين هي التي تتكلم بتلك الطريقة أم لا؟ أنا شخصيا باعتبار أنني صاحب تجربة وخبرة في الرقية الشرعية وفي ملامسة عالم الجن والشياطين، أقول لكم وأنا جازم في قولي أن تلك الأصوات التي كنتم تسمعونها في مقاطع شتى هي أصوات بشرية، ليست أصوات جن ولا أصوات شياطين وليست أصوات حيوانات. هناك من يعبث بعقول الناس في تلك المنطقة، بدأها بلعبة ثم تحولت إلى نوع من التسلية ومن شق آخر أتكلم: هل يمكن للجن أن يزعج الإنس في بيوتهم؟ أقول لكم نعم، الجن يمكن أن يزعجك في بيتك، يمكن أن يسرق أغراضك، يمكن أن يحرق لك بيتك، لكن ليس بهذه الطريقة. أقول النبي عليه الصلاة والسلام قبل ذلك الله تبارك وتعالى تكلم عن الجن والإنس في أكثر من موطن بأنهم يشتركون في قواسم كثيرة. يقول الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قرن الله الجن بالإنس، لم يقرن الإنس بحيوانات أخرى أو بالملائكة أو ما شابه ذلك، لأنهم مكلفون بنفس التكليف بنفس العبادة، يتبعون نفس النبي. الجن يجب أن يتبع محمدا عليه الصلاة والسلام، يجب أن يصلوا بنفس طريقتنا، يجب أن يتوضأوا بنفس طريقتنا، لكن بما يلائم صفاتهم. الجن عنده قدرة على تحريك الأشياء الفيزيائية، يعني يمكن أن يرفع هذا الكرسي، يمكن أن ينقلني إلى مكان آخر، صحيح، لكن ليس كما يتخيل البعض. الله عز وجل يقول في كتابه العزيز: قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. يعني أن الجن فعلا عنده القدرة على رفع كرسي أو عرش كبير وزنه ثقيل لملكة سبأ ويأتي به لكي يضعه بين يدي سيدنا سليمان عليه الصلاة والسلام. الجن يمكن أن يضرب الإنسان ضربا مبرحا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد إلا ويخذه الشيطان في خاصرته إلا عيسى بن مريم. كل مولود يولد إلا ويؤذيه الشيطان يضربه إلا عيسى بن مريم وإلا مريم ابنة عمران، لأن الله تبارك وتعالى يقول: قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. استجاب الله عز وجل لدعائها فأزح عنها آذى الشيطان المادي. النبي عليه الصلاة والسلام تشتكي له صحابية من نزيف في رحمها، فيقول لها: إنما ركضك شيطان، يعني أن شيطانا من الجن ضربك في رحمك. سيدنا جبريل يقول: يا محمد إن عفريتا من الجن يكيدك، احذر يا محمد، هناك جني يريد أن يؤذيك في بدنك. الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم اشتكوا من بعض الجن الذين آذوهم. واحد من صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام ذهب معه إلى غزوة، فاستأذن النبي للذهاب إلى بيته لأنه كان عريسا جديدا، فأذن له النبي وقال له: خذ معك سلاحا، خاف عليه من الغدر في الطريق. فلما وصل إلى بيته يجد زوجته الصحابية رضي الله عنه وأرضاه قد خرجت من بيتها خوفا من شيء في الداخل، فظن أنها قد خرجت من ذاتها، وغضب لأجل ذلك غضب عليها وغار عليها، فأراد أن يضربها بحربته بسلاحه فيقتلها، فقالت: لا تفعل حتى تنظر ما الذي يوجد في البيت. فدخل فإذا به يجد في البيت أفعى سوداء فوق السرير، فهم بقتلها فتعارك فقتلته وقتلها. قال الصحابة الذين رووا القصة:
فلا ندري أيهما كان أعجل بالموت، هل الذي مات الأول هو ذلك الشاب أم تلك الأفعى؟ فلما حكيت القصة للنبي بين أن تلك الأفعى إنما هي من الجن، من أعدائنا من الجن. عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه أو عبد الله بن مسعود، نسيت الرواية ونسيت القصة، حينما غاب النبي عليه الصلاة والسلام في ليلة قال الصحابة: بتنا في شر ليلة، يعني فقد النبي، خرج لكي يلاقي الجن فلم يعد عليه الصلاة والسلام. ففي الصباح أخذهم النبي عليه الصلاة والسلام ليبين لهم أنه قد التقى بالجن في تلك الليلة، فأخذهم فقال الصحابة: فرأينا آثارهم وآثار نعالهم وآثار نيرانهم، يعني الجن كانوا قد أوقدوا النار لكي يطهوا، وكانوا قد تركوا آثارهم، آثار أقدامهم وحركات. يعني قبل أن نبدأ هذه الحلقة اتصل بي أحد الإخوة وقال لي أنه يشتكي من نوع من الإزعاج في بيته من طرف الجن. هو يسأل يقول: ما هذا يعني؟ هل هو جن أم ليس بجن؟ الجن نعم موجودون يؤذون الناس في بيوتهم، كثير من الأسر تتأذى بشكل كبير من الجن، لكنهم لا يتكلمون، ساكتون، لا يفصحون عن هذه الحقيقة. يقول أنه يغلق بيته بالمفتاح الذي اشتراه اليوم ويضعه في جيبه أو يخفيه في مكان يستحيل أن يراه أحد. في اليوم التالي يدخل إلى بيته فيجده قد تغير كثيرا، قد علا ما كان فيه سافلا وقد سفل ما كان فيه عاليا، يجد عاليه سافلا، يخفي أشياء فتسرق منه. بيت كنت قد زرته بنفسي لرجل يقول أن أغراضه تسرق وأن ماله يسرق، فقاموا بإغلاق الأبواب وتغيير الأقفال ووضعوا صناديق في البيت يضع فيها ماله الشخصي، وهو متأكد أنه نام في الغرفة وأنه حذر وأن الباب مغلق وأن أحدا لا يدخل معه، مع ذلك تسرق له تلك الأموال. إذن هناك من يشتكي، لكن لا ترى الجن مباشرة أنه يسرقك، اللهم إذا أخذ صفة إنسان. أنا أذكر قصة في صغري لي أنا حصلت عندما كان عمري بين 3 و5 سنوات، بين 3 و5 سنوات. أنا لازلت أذكر جيدا أنني كنت ألعب مع جني أنا شخصيا. أذكر أنني كنت أدخل إلى إلى غرفة في بيتنا، نحن المغاربة نقول للغرفة بيت. أدخل إلى تلك الغرفة فأجد رجل معلقا في السقف فينزل ويلعب معي. في ذلك الوقت أنا لم أكن أفزع منه ولم أكن أخاف منه، لأنني كنت أعتقد بطفولتي وسذاجتي أنه طفل أو رجل يلعب معي. لكن حينما أصبحت مدركا ما زالت تلك الصور عالقة في ذهني تماما بأن ذلك الرجل كان جنيا، وإلا كيف كان يعلق في السقف ثم ينزل عندي وكنت أراه، لكن في غير صفته الحقيقية، في صفة إنسان. أنا في رقيتي للناس يأتي عندي بعض الناس فيقولون إن ابننا يلعب مع شخص لا يرى. تقريبا 3-4 حالات في هذا العام فقط لأطفال بين 3 و5 أو بين 3 و7 يأتون ويقولون نشاهد طفلنا يلعب مع شخص ويجلس معه ويلعب معه ويدفع له ويقوم بأشياء غريبة. هؤلاء يسمون بعمار البيوت. قال النبي عليه الصلاة والسلام كحل لهذه المشكلة: إذا غالت الغيلان فبادروا بالأذان. إذا غالت الغيلان فبادروا بالأذان. ابن كثير رحمه الله مفسر يشرح هذا الحديث فيقول: الغيلان جمع غول، والغول هنا قصد به نوع من الجن الذي يتغول في حياة الإنسان أو يهجم على الإنسان يعني يشعره بالخوف، يشعره بالحزن. هؤلاء يسمون بالغيلان. قال عليه الصلاة والسلام: إذا غالت الغيلان فبادروا بالأذان. إذا أحسست بالإزعاج في بيتك قم بالأذان، كرر وكرر وكرر الأذان لا تمل. البعض يقول أذنا ولم يذهب ذلك الصوت، أعد وأعد وأعد الأذان، فإن الأذان شديد على كفار الجن، على الشياطين. كذلك أنصح المسلم بأن يقرأ سورة البقرة كل يوم في بيته،
أو يجعل له وردا كل يوم يقرأ جزءا من سورة البقرة حتى يتمها في مدة لا تزيد عن 3 أيام. كما أنصح الإنسان المسلم الذي يشعر بالإزعاج في بيته من طرف الجن بأن يرقي الماء وأن يقوم برشه على جنبات هذا البيت، ولا بأس أن يأتي بمعالج أو براقي فيقرأ له في بيته. هذا من جانب. من جانب آخر إخواني الكرام، حتى لو كان هناك إزعاج في بيتك، تسمع أصوات، الباب تتركه مغلقا فيفتح، تترك الكهرباء مغلقة فتأتي فتجدها مفتوحة، تجد أن طعامك يؤكل منه أو يؤخذ منه، فلا تخف، فهذا منتهى الأذى. هذا منتهى الأذى. قوي قلبك، فإن الله تبارك وتعالى يقول: وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. كلما خفت أنت من الشيطان زاده وإرهابا لك. أسأل الله عز وجل لكم التوفيق والسداد في حياتكم. لكل من يعاني من هذه المشكلة أسأل الله عز وجل أن يفرج همه. لا تنسوا مشاركة هذا المقطع مع إخوانكم وأحبابكم. لا تنسوا الاشتراك في قناة فؤاد الشمالي على اليوتيوب، وكذلك في صفحتي على الفيسبوك. لأي استشارة يمكن التواصل معي بالرقم الظاهر تحت هذا المقطع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.